السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ مرحبا بكم في قناة رشيده ام اسراء مع فيديو جديد. كنقول لكم سمحوا لي بزاف لانني ما كنحطش الفيديوهات بزاف، ويعني كنحط يعني غير فيديو مرة مره، غير اللي عندي شي ظروف هكا. داكشي علاش كنتمنى انكم تشجعوني وتساندوني باش نبدا نحط لكم les فيديوهات كل نهار. لما لا. بالنسبة اليوم غنشارك معكم الغديوه ديالي العادية بلا زواق، طويجين ديال السرديل بالخضيره. وكنقول الناس اللي ديما مخليه لي التعاليق الزوينة ديالها، شكرا لكم بزاف، لهلا يخطيكم عليا. والناس اللي كيشوفوا la vidéo ديالي لاول مرة كنقول لكم ما تنساونيش بزر الاشتراك وفعلوا الجرس باش يوصلوكم الجديد ديال les vidéos اللي كنحط. وكنشكركم بزاف، ونبداو la vidéo على بركة الله. بالنسبة للبنات عندي دكيت الشرموله ديالي مع الثومه، هانتوما كما كتشوفوا غادي ندير لها العطريه عادية، يعني العطريه ديال عندنا التحميره. وغادي نزيد البنات من بعد التحميره غادي نزيد الكمون. صراحة العطريه كتكون عادية ديال الحوت، ما فيهاش زعما شي حاجة اللي هي معروفة، عطريه ديال الحوت. والسودانيه. صراحة انا كنبغي الطاجين ديال الحوت لحقاش القلي، حاولت انني نبعد منه، ما بقيتش كنديرو خلاص. راجلي كنقليلو الحوت، راه واخا هاد الطاجين هذا غنقلي الحوت لحقاش هو كيبغي الحوت مقلي، وانا يعني كندير الطويجين هكا بالخضيره، لان القلي ما اش غنقول لكم، وليت كنحس به كيضرني. داكشي علاش صافي. من بعد ما درت الشرموله، قزبر ومعدنوس البنات مدقوق مع الثومه والملحه والتحميره والكمون السودانية، وزدت عندي الحامض مصير، زدت هذاك معلقه ديال الحامض المصير صافي. وغادي نخلطها مزيان. كندير البنات حتى زريعه ديال القزبر، يعني قزبر حبوب، واني ما عنديش ما درتهاش صافي. وغادي ندير خويزويات كما كتشوفوا مقطعه. البصيله خلاص هي الاولى من التحت. صافي. وغنستف البطاطا هكا طرونشات. غنستمر بهذه الطريقة حتى نسالي الخضرة ديالي. بالنسبة للخضره كديري القياس اللي عندك، يعني ماشي بالضروري ديري على حسب كل واحد وشنو شحال عنده ديال اللي غياكلوا مع الطويجين. المهم حنا انايا انا وولدي وبنتي، يعني ما كاينش اللي غادي ياكل طاجين يعني كثارين وصافي. ودابا يا غادي نزيد الفلفله ومطيشه. دابا غنزيد هاد المطيشه من الجناب. بالنسبة للحوت شرملته، والشرموله اللي بقات لي يعني خليت منه، مازال زدت فيها شوية ديال الميها، وغادي نديرها من فوق الخضرة ديك الشرموله. ها السرديل، صراحة انا راه ما كنديرش الطاجين تاع السرديل بزاف، غير تشهيته ودرتو، يعني ما تنديروش بزاف، اغلبية كندير الحوت الكبير او الحوت الابيض في الطاجين، وقلت علاش ما نديرش طويجين ديال السرديل. وصراحة جا بنات زوين، يعني كنحاولوا نبدلو كل مرة شنو كنديرو، راكم عارفين كل مرة والرزق ديالو، كل نهير وشنو كنطيبو. وهاد الطويجين البنات كما كتشوفوا صراحة جا زوين وناشف، ودرت له غير زيت العود، يعني ما طايبش بالزيت يعني العادية ديال الطياب. دابا ان شاء الله غادي ندوزو باش نطيبوا الطويجين ديالنا، نردوه على نار مهيله ونخليوه حتى يطيب ان شاء الله، وديك الساعة غادي نوريكم الطويجين كيف جا. ها الطويجين البنات من بعد ما طاب، كنتمنى انكم تجربوه بالصحة والراحة، ونتمنى انكم تقبلوا على الغديوه ديالي ديال اليوم. وشكرا لكم بزاف على متابعه الفيديو وعلى التشجيعات ديالكم، وما تنساونيش باللايكات البنات والتعاليق ديالكم. وشكرا لكم بزاف، مع فيديو جديد ان شاء الله، وكان وعدكم باش غيكون جديد ان شاء الله في قناة رشيده ام اسراء. وبسلامه عليكم في فيديو جديد.